السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم راح يكون عنا كيف تصنع سفينة بلعبة ميران ساند بوكس، وهي يمكن أول مرة بنشر عنها. طبعا هي لعبة إنه لعبة هيك بتحب إنه فينك تصنع فيها، فينك تعمل شغلات، بس انتو راح تقولولي سفينة. مو في سفينة، أنا مو قصدي عن السفينة اللي بتسبح، أنا قصدي مو عن السفينة اللي بتسبح، اللي بتكون بالبحر. أنا قصدي عن هاي السفينة. هي السفينة اللي قصدي عنها، اللي كهربائية. طبعا بتعمل هيك بارتفاع الدواليب، طبعا لازم تكون السرعة مناسبة. طبعا أنا كان فيني أعملها بس هيك وهزها بإيدي، أنا بدي أعملها أكتر واقعية تكون أحلى. طلع لأنه بالإيد انتوا بتعرفوا لعبة ميران ساند بوكس، اللي بيعرفه راح يكون بيعرف إنه يهز فيه قوي، ضغط كتير. طبعا راح نشوف ثانية بس لشوفها إذا حافظة. أنا مالي حافظة، بس راح أحفظه وأرجع لكم. إيه، واللي ما بيعرف يحفظ الماب إنه بعد ما تصنع شغلة، طبعا انت بدك تعمل له طلع هيك ونسخ. خلاص بدك اذا صنعت هيك آلة كبيرة، شلون بدك تنسخها كلها؟ بتيجي لهون مثلا تكتب مثلا اسم الشغلة، مثلا سميها، راح اكتب بالعربي بس بالكتاب الانجليزي سفينة. هيك انا كتبته بكون حفظته. طبعا مسمنا كل شي تكون حفظت مثل ما لكم شايفين. بنحطها هيك يكون كل شي علي. طبعا انا راح لكم شو اللي عملته بالضبط. انا اول شي عملت هذا الهيكل. طلع هون راح نخليه هيك انه بيمرق كل شي من قدام ومن فوق. اولا راح نطفي الاولية، بس من الاولية هاي هيك تمام. اول شي انا عملت هذا الهيكل. كان هلا طبعا عملت كم قطعة، لزقتهم هيك، كنت موقف الوقت، عملتهم بعدين لزقتهم بالحديد. طبعا بالبراغي ما بيمشي الحول، وعملتهم هيك وخلص. حطيت هي القطعة وهي القطعة ولزقتهم هيك، وهي القطعة الوحيدة اللي فيها مسامير طلعوا هون وفوق، بس لأنه المسمار بس بيثبت بمكانه، يعني ما يحرك شي. فعملت هيك مشان تهز، وصارت انه القطعة حلوة. بعد ما عملت هيك وعملت الدواليب، حاولت جرة ما كانت تنجر. ركبت هدول مثل ما كنتم شايفين، هدول الشوطة تبعت الخشب، حطيت دواليب من على تحت. هون طلع مثل ما كنتم شايفين مركب دواليب مشان ما تعلق. وعملت واحدة تانية انه مشان تكون منيحة. واخر شي ركبت الكراسي اللي نازلين بالتحديث الجديد، وهي وركبت اخر شي كم ضوء. هي القطعة طلعوا بنحطها هيك، هي وهي طلعوا. طبعا انا صار فيني شقلبة، بس قبل ما كان فيني. طلعوا ليه كان هيك، فما فيني لا هدو شلون كانت. هي كانت شلون هيك، هي طلعوا أو ما بعرف، أنا كانت مقلتش عندي وما كانت تتشقلب بالآلات. حطيت لأنه هيك طلع. هلا إذا يمكن إذا عملنا له هيك بالمرجوحة يمكن ما تتشقلب. خلينا نجرب. طبعا الدواليب
القصة كتير سهلة، صنعان كتير سهل. المهم ما كانت عندي. تمام. الدواليب صنعان جدا سهل. نجيب هي القطعة، نجي عند المبرمجات هدول الإلكترونيات، بنجيب دولاب هذا ونجيب هاي. طبعا أنا حطيت دولابين لأنه بدولاب واحد راح تكون شوي خفيفة. راح نجيب هيك، نيجي نعملها هيك نقصرها أو نطولها حسب الطول، ونعرض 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 لحد ما تكون مناسبة مثل هيك. ساعتها بوقف الوقت، بربطن ببعض، وراح أوقف الوقت أربطن ببعض وأرجع. طبعا راح نربطن ببعض، بس أنا عملت شغلة غلط ولزقتها هيك. طبعا هيك هلا منيحة جيدة يعني، بس بتلق، فنحن ما بدنا اياها تلق، بنثبتها أكتر. المهم وبنجيب هي القطعة. طبعا أنا كبرتها عشان تصير أسهل. نعملها هيك، بنجيب هي القطعة نطولها هيك، نوقف الوقت نعملها هيك. صلى الله وبارك. نعمل هيك وهيك. طب راح تقلي طب ما عم تشتغل. لسه مالك رابطة يا حبيبي. بنجيب من هذا نربط هيك، نربط التنتين هيك. طبعا انتو احتملوه اذا عملتوها بالعكس والله هيك صارت منيحة جيدة. طبعا انا مخلي الدولاب 7500 سرعته، انتو ممكن تعملوله هيك، بس هيك ما راح يمشي الحول. راح تقولولي طب ما زبطت وما زبطت. بتطلع بتبقى مزبوطة. وهي قطعة سهلة جدا. والسلام عليكم.